Sorry bro، اجوا عليك؟ هيك شو بك؟ ليه؟ مريض وبتعرف قريب هلا الطقس مقرف. بس علي انا؟ عطست بالغلط، ما انتبهت انه اجوا عليك. شايف الفيروس ماكل، كلنا ماكلين فيروس يا زلمة. ليش عم بهيدي عم تصور؟ منك الوحيد اللي عم بتصور هون. Sorry، عندي حساسية from sports cars. Guys، عم نصور سكتش صغير، it's water وعم نعمل حالنا عم نعطس. بسيطة بتصير. ايه.